تطلع معنا؟ يلا بينا نفتحه معكم. بس ما انتوا شايفين هسه احنا عم نفتحهم. Oh my God! Wow! Oh my God! أخذت من هون وهون. أنا بدي أختار وايت. أنا بختار جرين سوسو. أنا راح أختار كمان لايت بلو. أنا بختار بينك. بينك صح. أنا بختار بيربل. أنا بختار جينجر. واو أنا بختار بس انتوا شايفين صار كوزة كذا. واو هسه رح نخلطهم مع بعض. افتح لي دودو. دارك بلو. Light pink. أنا بدي أختار light orange. light green. light كل الدلو. أنا بختار white. yay purple. dark purple. أنا كمان ردي أختي دارك بلو. أنا بدي جرين. ضل في بينك وأورنج وجرين. يعني أنا بختار بينك. واو في كمان هذا أورنج. وآخر وحدة جرين نفس زوري كمان. شلال.
هذا عسلان نشوف كيف شكله. خلينا نبدأ بهذا أول. كيف هذا يلا بينا. Oh my god! Wow! Oh my god! هلا راح نضيف الفلاورز. يلا فينا. وهلا راح نضيف الماء يشبه حياه والجليتر. يلا بينا. هيك كله. اوكي. صار لامع كثير. يلا صار لامع كثير. سلايد. شوف تعال نسوي. اوه ساندويش. شلال ذهبي. شلال ذهبي. اخلطوا يا اطفال. عايزين يلا نخلط العجين. بدنا نسوي شيء. واو العجين صار جاهز. تحمس يلا.